السلام عليكم. اليوم من خلال هذا الفيديو أو ممكن 2 أو 3 فيديوهات راح نحاول نعطي فكرة للطلبة كيفاش يدخلوا للكورس، خاصة الكورس تاع المدير تاعي يكونوا بوليفازيك، خاصة طلبة الماستر سنة ولا أكاديميك يكونوا بوليفازيك. أنا نضال في البلاتفورم موديل. كيما على بالكم بلاتفورم موديل هي ستي بلاتفورم دارتها معروفة في الموند انتي، مي سي با كو موديل يا دي اكس، يا بليزيور بلاتفورم اللي لوبجيكتيف تاعهم سي لونسينيمون ا ديستونس. وهي بصراحة انا شخصيا عجبتني بزاف هذه الفكرة، وراح تعاون بزاف الطلبة خاصة في الجامعة تاعنا، جامعة ورقلاي، خاصة الطلبة اللي يحضروا الكور وما يهزوش دي نوت سيفيزامون على الكور، يقدروا يعاودوا يرجعوا للكور في تو مومون. الطلبة اللي ما يحضروش ريغوليرمون الكور aussi يقدروا يبعد عندهم لاكسي الكور اتو مومون. وفرانشمون حاجة اللي تقدر تعاون وتافونسي في تعاون مستوى التحصيل العلمي للطلبة تاع الجامعة إن شاء الله. بون باش ندخلوا البلاتفورم موديل عبالكم ندخلوا انترنت اكسبلورر. كل واحد عنده انترنت اكسبلورر سا ديبون، واحد فايرفوكس، واحد جوجل كروم. كيما على بالك كيما تشوف هنايا باين فوا ندخلوا للانترنت اكسبلورر، نروحوا للبلاتفورم موديل. ديجا مريجستريها عندي e-learning يونيفرسيتي قاسم البحر ورقلة. في الباجة الأولى اللي تجي ديجا هذه تعطي بعض المعلومات اللي حطوها الأساتذة مشكورين مع الطلبة، والأساتذة aussi كيفاش يحطوا درس ولا كيفاش يعجبوا درس في البلاتفورم موديل، وأيضا كيفاش يكريوا اليوزر نيم، وإذا كان صادفته أي مشكل الأدريس إيميل يقدر أي طالب يتواصل معهم إن شاء الله ويحل المشكل نتاعو. بون ينفع ندخلوا للبلاتفورم موديل، لازم نديروا لوغين باليوزر نيم ومود باس. كل طالب لازم يكون عنده يوزر نيم ومود باس. اللي ما عندوش يوزر نيم يكليكي على كرييت نيو اكونت، وينفع يكري على كرييت نيو اكونت تجي هاد لي زانفورماسيون هادو اللي لازم يعمرهم، ويكليكي في الاخر في الاخر على كرييت نيو اكونت، تجيه ان اكونت ويعود عنده يوزر نيم ومود باس يقدر يكسيدي بهم البلاتفورم موديل، سواء en tant qu'أستاذ ou bien en tant qu'étudiant. كيما هنايا عندي هاد الكونت، مش راح ندخل بالكونت تاع أستاذ اليوم، راح ندخل بالكونت تاع ستودنت ماستر، الكونت تاع étudiant كوم ان étudiant في ماستر. ندير لوغين، يفوا كليكي على لوغين ندخل هنايا، نجي نعرف بلي راني دخلت الكونت تاعي في أو بيان اسباس تاعي في البلاتفورم موديل، في نفس المعلومات اللي شفناها قبل. ترجع لهنايا. حنا لوبجيكتيف تاعنا باش نروحو ديريكتومون ليسباس تاع الموديل تاع كل بوليفازيك في البلاتفورم موديل، ونشوفو واش كاين في هاد الاسباس هذا. اذا كان الطالب دخل ديجا من قبل البلاتفورم ودخل الكور كل بوليفازيك، يقدر يدخل في ماي كورس ويحمل لي كور اللي دخل لهم ديجا ريسامون يسيفيهم الموديل لهنايا. سينو يكليكي على اسم الكور، كل بوليفازيك، ويدير اونطري. يفوا يدير اونطري سي دو مو كلي ريسونس برينسيبال، يقدر ديريكتومون يديك الكور اللي تحوس عليه اللي هو كريي بار تيتشر جلباس فيصل. هو الكور تاعنا يكون بوليفازيك اون ميليو بروبليم. في لاباج تاع باردون الميساج دي فوا تجي هنايا، في لاباج تاع الكور هذه تلقاو لي ديفيرون بارتي دي سيكسيون كيما راك تشوف هنايا، لي ديفيرون بارتي. لي بارتي هادو سو دي بارتي اسونسيال اللي تكري اللي هما ديجا لي بارتي تاع الكور هذا، سواء الكور تاع ميكانيك، باسكو انايا في البلاتفورم هذه حطيت دو كور تاع السيمستر الاول كيما راك تشوفوا هنايا. السيمستر الاول يكون ميكانيك فلويدو ميليو بورو، وحطيت قبلهم ديجا ان فيديو نشرح فيه. في الفيديو هذا يعطيني ديكلير على الكور تاع ميكانيك فلويدو ميليو بورو ويكون بوليفازيك اناليز نودال. هنايا لا بارتي تاع الكور كيما راك تشوفوا، وانسويت تلقاو جيست مورا كل كور تلقاو بارتي تيدي تاعو. كيما هنايا كور ميكانيك دو فلويد، هنايا تيدي ميكانيك فلويد، هنايا دوزيام سيمستر كيما راكم تشوفوا الكور تاع دوزيام سيمستر. علاش انا حطيت الكور تاع بريمي سيمستر؟ باش يقدر يعاون امور الطلبه اللي ما ديجا يرفرشيو لي زانفورماسيون تاعهم، ولا اللي ما حضروش ريغوليرمون الكور، يقدروا يعاودوا يدخلوا للكور هنايا، ويقدروا ما يكسيديو للتيدي تاعو ويرفرشيو لي زانفورماسيون تاعهم تاع البريمي سيمستر.
هنايا دوزيام سيمستر يكون الكور تاعنا اللي هو يكون مونوبوليفازيك اناليز نودال. كيما قلت لكم هنايا تلقاو البارتي تاع الكور، وموراه جيست تلقاو البارتي تاع التي دي تاعو. التي دي يكون مونوبوليفازيك اناليز نودال. مورا التي دي تلقاو ليكسبوزي. هنا راح نحكي عليهم بعد هاد البارتي تي دي واكسبوزي. ليكسبوزي ليزيكسبوزي اللي يدخلوا في ليفالياسيون تاع التي دي. وموراهم تلقاو ديسكسيون دو كور. اذا كان طالب عنده سؤال، عنده ديسكسيون حاب بارطاجي ديزانفورماسيون مع لي كوليك تاعو، مع البروف، مع كل يدخل لهنايا. او بيان سواء اذا كان يتيديو عنده اون كيستيون اوسي يقدر يبوزي لهنايا. علاش؟ باش ينفع ميم لي كوليك تاعو كي نريبوندي على لا كيستيون تاعو. ستادير يا دي بالك عند لا كيستيون تاعو elle se pose par des autres étudiants ou alors يستفيدوا هما تاني من لا ريبونس. لا بارتي الاخر مورا لا تيدي والديسكسيون تاع الكور نلقاو لا بارتي تي بي. يا دو تي بي بليتو فوالا تي بي ترافو براتيك تاع الكور تاع كومو بوليفازيك ياناليز نودال. بون اليوم في الفيديو هذا جيست راح نفوتو على نشرح لكم لي كور، كيفاش ندخلو الكور، كيفاش نقراو الكور تاعنا في الاسباس هذا تاع الموديل تاعي. كيما راكم تشوفوا هنايا الكور تاع السيمستر الاول هو اللي كنقدر في الويت ميليو بول. نكليكيو عليه نلقاو ان انتروداكسيون على الكور لهنايا. نلقاو ان مود دو فيو باغ اكزومبل كيفاش نقراو بريفيو بيان نورمال. نكليكو اونتري. اون فوا نكليكو اونتري تجينا لا بريزونطاسيون تاع الكور كيما راكم تشوفوا لهنايا. في لا بريزونطاسيون تاع الكور هذه تلقاو كيفاش نقولوا تلقاو الكور اون ديتاي. مي لو بليز امبورطون في الكور هذا قبل ما تدخلوا الكور تلقاو دي زانفورماسيون اللي يقدروا يعاونوكم في مزيان هذا الكور. باغ اكزومبل لوبجيكتيف تاع الكور كيما راكم تشوفوا واش هو لي زوبجيكتيف تاع الكور. تيست اوتو ايفالياسيون باسكو علاش في لي زوبجيكتيف تاع الكور عندنا لي بريريكي ستادير لي كونيسونس بريالابل دوموندي باش ليتيديون يقدر فريمون يسويفي هاد الكور. واش لازم يكون دي كونيسونس بريالابل كيما راكم تشوفوا هنايا. يعني دي نوسيون دي برينسيپ لازم يتيديون يكون يعرفهم دو باز باش يقدر يفهم شو الكور نتاعنا. موراها جيست ندير حطيت ان تيست فيت في ستادير كويك تشيك يقدر ليتيديون يفالي يروحوا اسكو لي كابابل باش يسويفي هاد الكور ولا لا. كي ريبوندي على الكيستيون تاع لي بريكونيسونس باش يقدر يسويفي الكور تاعنا. موراه جيست تلقاو لو كونتيني تاع لو كونتيني تاع الكور ستادير بلا ماتيار. ستادير كاين كارت كونسيبتويال تاع الكور. هذه لا كارت مليحه تعطيكم ليدي على لي شابيتر ولي بارتي وكيفاش لا كومبليمونتاريتي اونتر لي ديفرنت سيكسيون تاع الكور. موراها تلقاو ليست تاع لي شابيتر. اي موراها تلقاو لي ريفيرونس. كي يحب يروح يشوف دي ريفيرونس دير ريشيرش بيبليوغرافيك تو هاهم لي ريفيرونس تقدروا يعاونوه. وموراها كيما قلت كيما شفنا من قبل من ليست تاع شابيتر هنايا تلقاو ان انتروداكسيون جينيرال على الكور هذا. فوالا مورا الانتروداكسيون كاين لي شابيتر كاملين هنايا اون ديتاي. ندخلو شابيتر مورا شابيتر ستادير شابيتر 2 فريمون واش قرينا اكزاكتومون في الكور الاول في السيمستر الاول. في الاخر كاع نلقاو تيست ديفالياسيون. في التيست ديفالياسيون هذا ليتيديون يقدر يتيليشارجي هذا الفيشي بي دي اف اللي هو شغل ان اكزامان اونفان ان ايفالياسيون تيست ديفالياسيون. الا كان ليتيديون ريبوند بليس دو 75% من هذا التيست ديفالياسيون ستادير ديجا bien compris. Il a bien compris le cours تاعو. الا كان ليتيديون جاب un pourcentage de 50-75%, c'est-à-dire personnellement, je le conseille de le refaire de cours, c'est-à-dire pour avoir une meilleure note. Si l'étudiant jette moins de 50%, c'est-à-dire il a échoué, c'est-à-dire ça c'est obligatoirement, il faut refaire le cours. Je te donne le test de valise. C'est un type d'examen qui m'a déjà dit في السمستر الأول. des questions des réponses. l'étudiant يقدر facilement répondre عليهم في ورقة سيباري عنده في الدار تاعو. بون هذا جينيرالمون الكور تاع السمستر الأول. نرجعوا للكور تاع دوزيام سيمستر. ديجا هذا الكور تاع السمستر الفيديو هذا كيما قلت من قبل يقدر عنده لينك مع اليوتيوب. ستادير تقدر تدخل تشوف واش ديجا واش كنت نشرح لكم هنايا على الكور الاول تشوفوها هنايا في الفيديو ديال الكور هذا. من بعد ندخلوا ليتيدي نروحوا ديريكتومون للدوزيام كور تاع دوزيام سيمستر اللي هو اناليز نودال بلوتو ايكونومون بوليفازيك.
l'écoulement polyphasique c'est la même structure, c'est-à-dire ندخلو هنايا البريزونطاسيون تاع الكور نلقاو اكزاكتومون كيف l'écoulement polyphasique ونوتر بريزونطاسيون فيها دي زانفورماسيون فيها الكور تاعنا اون ديتاي. Tout d'abord, nous avons rajouté déjà une partie de contact pour toute question. N'hésitez pas à me contacter. Enfin, des informations à le cours, des informations l'étudiant, le prof, plutôt l'étudiant peut contacter le prof, le symbole après le prof, ce sont des informations nécessaires. Coefficient de crédit, volume horaire, modalité d'évaluation 60%, ça m'a 40% d'évaluation continue. C'est des informations vraiment يقدروا يعاونوا الطالب باش يعرف كيفاش l'évaluation تتم في الكور. Et après, كما كنت نشرح لكم من قبل quel est l'objectif تاع الكور. C'est exactement pareil كما من قبل. L'objectif principal de cette partie du cours est d'expliquer la présence de plusieurs. في السيمستر الأول شفنا l'écoulement monophasique. Deuxième semestre نشوف l'écoulement polyphasique. La présence d'un autre fluide au milieu de c'est-à-dire la présence de deux fluides et plus في le milieu poreux تاعنا. كيفاش راح يكونوا لي زيكواسيون، كيفاش راح يكونوا لي فينومين الجدد اللي راح نتريتيوهم تو سا. هذا سي لوبجيكتيف تاع الكور. موراه توجور تلقاو دي بريروكي ان فات دي بريكونيسونس بيان لي كونيسونس بريالابل ريكوموندي اوسي كاين هنا توجور نحط هنا باش يقدر يعرف ليتيديو اسكو لي كابابل باش يسويفي الكور او بيان او نو لي زانفورماسيون ديال لي كونيسونس بريالابل ريكوموندي. هنايا جينيرالمون ما كاينش كيما شفنا في الكور الاول مي باش تقدر تعاود تسويفي الكور تاع دوزيام سيمستر il اوبليغاتوارمون voir ou bien suivre le cours du premier semestre de la mécanique fluide en milieu poreux, c'est-à-dire l'étudiant qui suit le cours du premier semestre, il peut facilement suivre le cours du deuxième semestre. Il y a toujours un test pour l'étudiant est-ce qu'il est capable de suivre le cours ou bien là. Par exemple, comme on a fait le cours les questions répondant. Il y a 5 questionnaires. La première question de 5 pour répondre à la deuxième question. Moi, je coche n'importe quoi, c'est-à-dire que la mobilité d'évoluer est indépendante de l'angle contact. Non, d'accord. Quatrième question, les forces de Navier-Stokes, tout ça, tac, tac. C'est possible de sélectionner les forces qui sont dans de Navier-Stokes. C'est oui ou non. Pour un école monophasique et tout ça, je ne vois la condition اللي لازم تثبتها ونقوشو هازارمون هذا. هنايا يعطيك فاليدي لك لا ريبونس تاعك قول له وي. اون فوا تفاليدي لا ريبونس تاعك يعطيك شحال بورسونتاج يقول لك فوزافي اوبتيني 60% دي بون ريبونس. مي صافا ريبوندينا 60% لي كيسيون تاعنا صحاح. نقدرو نكونسلتيو لي كيسيون وين كنا غالطين وين كنا صحاح. كيما هنا شاك فوا يعطيك اسكو راك صحيح ولا غلط. هنا اونيتي جوست. هنايا اونيتي اوسي جوست. هنايا اونيتي incorrect, c'est-à-dire هنا ها كنا لو شوا اتوندي لا ريبونس نستناها منا واش حنا واش ريبوندينا. ولا كيستيون الاخرى اونيتي اوسي انكوريكت. هاي لا ريبونس صحيحه وهنايا لا ريبونس غلطه. داكور نروحو موراها لما جبنا 60% اي كابابل دو سويفر هاد الكور هذا بليس دو 50-60% صافا. بعد كيف لا كارت كونسيبتويال تاع الكور كيما شفنا في الكور الاول. هنايا تقدر تزومها شويه تكبر شويه تعرف واش مكتوب هنايا لي ديفيرونت سيكسيون ديفيرونت بارتي تاع الكور. موراه كاينه اوسي الليست تاع لي شابيتر تاع الكور. اي ابخي لي ريفيرونس باش ليتيديون يقدر يسويفي الكور هذا واش لي ريفيرونس يقدر يكونسيلتيهم. وهنا لي شابيتر اللي شفنا ديجا من الليست تاعهم. هنا لي شابيتر اون ديتاي باغ اكزومبل ندخل شابيتر دو هذا الشابيتر تاع ليكول بوليفازيك ستادير شابيتر نقدروا نكبروا هنا باش نشوفوا لو نون تاع لي شابيتر. شابيتر دو ليكيليبر ديفازيك نوميسيك ستادير لا بريسيون كابيلار. ديجا شفنا هنا قبل ما نكملوا نحبسوا في قبل البروبليم تاع الكورونا شفنا لا بليبار تاع لي شابيتر هادو كيف في الاخر نروحوا ان تيست ديفالياسيون تاع الكود. سي اكزاكتومون باغي كيما قبل. كاين فيشي بي دي اف وين فيه ديجا دي زيكزارسيس والليتيديون يقدر يعرف روحو اسكو الا بيان سوي ديجا اسكو راح فريمون فهم الكور مليح واستفاد منه او با. سي بازون سيغ لا بورسونتاج اللي يجيبو من لا ريبونس تاع الكور. جيسبر تقدروا تريبوندو ديك اونفان كاع بليس دو 75% باش تجيبوا لوبجيكتيف تاعكم. سينو سا ديبون لا ريبونس تاعكم. فوالا هذا جينيرالمون كيفاش نافيغيو اترافير لي كور
Les prochaines vidéos seront les vidéos على لي تي في و تيبي. جو vous conseille تسويوهم بصح يعاونوكم بزاف.